السلام عليكم يا جماعة، اليوم الشيف اللي جواتي طلع. اليوم بدنا نتعلم او بدنا نشوف كيف بيعملوا الباستا او الكيك او الجاتو على طريقة واحد من اشهر محلات الحلويات الموجودة بولاية هاتاي التركية. بدنا نشوف الخطوات وكيف تنعمل، وبدنا نسلط الضوء على خدمة لطيفة ومميزة انا شايفها غريبة بس جدا جميلة. ويلا بسم الله نبلش. شيف ولا ما شيف؟ والله طالع شيف. طب هلا بدنا نعمل كيك مكونات بسيطة. اول شيء في عنا 4 بيضات، في عنا مقدار كوب كبير من الطحين، في عنا مقدار كوب من السكر، طبعا في عنا محسن كيك. اول شيء بننزل البيض، بعدين بننزل السكر، بننزل الطحين، محسن كيك. وهلا بنبلش خلط المقادير. هلا الكيك صار جاهز، مباشرة بنبعتها على الفرن. وبعد ما رجعت من الفرن بصير وقت التحضير والتجهيز والتزيين. طبعا يا جماعة هذا الكيك هو بدنا نعمله نحن كيك الفواكه، فواكه طبيعية 100%. وهذا انتم طبعا بتقدروا توصلوا تطلبوه. هذا الكيك بدنا نقطعه هلا. في عندنا فواكه مقطعة، في عندنا شوكولا مفرومة مقطعة، في عندنا نوع من انواع الشوكولا الزينة. بنقطع الكيك وبنوزع الكريمة وبنرش شوية فواكه مع تشكيلة شوكولا، واكيد مع شوية شوكولا سائلة. بنطبق الكيك وبنغطيه بكريم الشانتيه وبنزين على ذوقنا. بنكون عملنا اطيب كيك ممكن نجربه بحياتنا. عند حلويات الاوز توبراك عم نشوف تشكيله واسعة من الكيكات اللي حرفيا بتاخذ العقل يا جماعة، الوان، اشكال ونكهات مختلفة. سعر الكيلو 130 ليرة، وبتقدروا تتواصلوا معهم على الرقم الموجود على الشاشة مع خدمة التوصيل المجاني. حاليا يا جماعة انا بالمعمل او المكان اللي بيعملوا فيه حلويات عند حلويات الاوز توبراك. تعالوا شوفوا لي هالشوفات، طلعوا ما شاء الله تبارك الله. أنا جدا كثير بحترم الأماكن اللي بتسمح بالتصوير بالأماكن التحضير وليس بأماكن العرض. يا سلام يا سلام. هلا يا جماعة صار عندنا الكيك جاهز، ضل نبعته. خدمة التوصيل 25 دقيقة وين ما كان بأنطاكيا. وفي شغلة مهمة ومفاجأة كثير حلوة، أي حدا عنده مناسبة خاصة بالأطفال رح يكون له المفاجأة اللي رح تشوفوها هلا. يلا تحمس بدر ما؟ بدك تاخذوا كيك من عنده؟ انت اللي عندي، يلا تعال معي. تفضلوا. نحط الجاتو هون، نلعب شوي. بدك تلعب معنا؟ يلا. انت مين بتحبي، سبايدر مان ولا ميكي ماوس؟ ميكي ماوس. ميكي ماوس. يا جماعة بخدمة التوصيل المجانية 100%، إذا بتطلبوا كيلين أو ما فوق أو عندكم مناسبة خاصة بالأطفال، بتطلبوا يجي عندكم شخصيات كرتونية حتى يستمتعوا الأطفال وينبسطوا شوي. يلا قولوا bye. يلا bye. لا تنسوا المتابعة والتفاعل مع الفيديو. بأمان الله.